أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست أنوثة بالياسمين. معاكم أنا نيرة شنب ولايف كوتش ياسمين عبد العزيز. الحلقة اللي فاتت ختمنا بجملة قدر إيمانك، قدر استمرارك، قدر نجاحك. النهاردة عاوزين نعرف من حضرتك إزاي نبدأ نعزز إيماننا الداخلي. أهلا بيكم. انا اقول لك سعيده قد ايه بالبودكاست ده يا نيره. فعلا هو يعني بيشحنني انا من جديد، بيجدد طاقتي وانوثتي من جديد. اهلا وسهلا بيكم وربنا يجعله دايما بالنفع عليكم يا رب. فعلا المره السابقه كنا بنتكلم واختفلنا ان انت كنت بتساليني طيب انا هقابل انتقادات كتير او هقابل تحديات كتير وانا باخد طريقي للتغيير او طريقي لتعزيز طاقتي وانوثتي، طيب احنا بنعمل ايه مع الانتقادات دي؟ فقلت لك ان احنا قدر ما احنا مؤمنين بالسمات دي جوانا وقدر ما احنا مقتنعين انها حقيقية جوانا وعندنا ثقة فيها وعندنا ايمان بيها، قدر ما هيساعدنا ده على الاستمرار على التغيير، على الاستمرار على الخطوات الايجابية اللي احنا واخدينها، على الاستمرار على تعزيز السمات دي جوانا والتمسك بيها والطريق ليها، قدر ما هيساعدنا على ان احنا نحقق نجاح ونحقق تأثير في الاشخاص اللي حوالينا وفي نفسنا الاول، والتأثير الداخلي اللي جوانا هو اللي هيفرض وجوده على الآخرين. طيب أبدأ تاني أتكلم كده بساعة أكتر على والنقطة اللي هي طب هو أنا إزاي أصلا يا ياسمين أعزز الإيمان؟ إيه الإيمان اللي أنت بتتكلمي عليه ده؟ إحنا بنعرف الإيمان برب العالمين والإيمان دي من الجانب الديني. طب أنت بتتكلمي عنه إزاي من سمات الأنوثة أو بتتكلمي عنه من الجانب الأنثوي؟ الإيمان معناه إن أنا أكون مقتنع وموقن ومتأكد جدا، التأكد اللي لا شك فيه إن الشيء ده موجود، إن الحاجة دي موجودة، إن ده حقيقي، حق إيمان، حق رؤية، أنا مقتنع جدا إن ده موجود. طيب ده يحصل إزاي مع سمات الأنوثة؟ يحصل بالوعي، إن أنا أكون عندي المعلومة الحقيقية عنها، يكون عندي الوعي الكافي فيها، وان انا اختبر المعلومات دي، ان انا اتاكد انها فعلا موجوده. ازاي؟ انا مثلا دلوقتي بقول ان المرونه من سمات الانوثه، وان السمه دي لما بتتصف بيها الانثى بتقدر تحقق بيها معجزات وتاثيرات قويه جدا ونجاحات قويه جدا في حياتها وفي اللي حواليها. ابدأي دوري عنها، اقري اكتر عن السمة، اقري اكتر عن الاناث، النجاحات اللي حققت نجاحات بالسمة دي موجودة في حياتهم ازاي، وايه نسبة المرونة اللي موجودة عندهم. ابدأي اعرفي اكتر هي جواكي فين، دوري على المواقف اللي ممكن تمارسي فيها المرونة وتبعدي تماما منها عن التمسك بالقرارات هي او التمسك بطريقة الاهداف، وابدأي استخدمي المرونة وشوفي هي هتحقق معاكي ايه، هي هتوصلك ازاي. اعرفي طريقه ممارستها وفعليها انت بنفسك جواكي، واختبريها انت بنفسك جواكي، واعرفي هي ممكن توصلك في ايه. في الوقت ده اقدر اقول لك ان انت بقى عندك حق ايمان بتحقيق السمه دي جواكي، وحق ايمان بفايده السمه دي من سمات الانوثه، وانت فعلا بدات تفعليها. هنا وفي النقطه دي بدات تحققي ايمانك بيها، وقدر استمرارك بالإيمان اللي جواكي ده وقدر استمرارك بممارسة السمة دي، قدر ما هتحققي نجاح في إنها تكون موجودة جواكي ومتصلة بيكي وبذاتك، وتكون كمان بتأثر في اللي حواليكي. تمام، حلو جدا. واحنا طبعا في البداية لو أي سمة من السمات دي يعني بنمارسها بتركيز ومركزين ان احنا نراعي المرونة، هي مع الوقت ومع المواقف تلقائيا هتكون حاجة كده بنعملها بدون اي جهد. يعني طبيعي انا بعد كده في اي موقف محتاج مني ان انا يكون عندي مرونة، هتلاقي ان ده تلقائي بيحصل مني. صح، بالظبط كده. مجرد ما انت بتبدأي تركزي على سمة معينة وتركزي على انفاقها في سلوكياتك وفي التواصل مع اللي حواليكي وفي علاقاتك، مع الوقت ومع وقت قليل جدا مش وقت كبير قوي، بتبدأ هي كمان جسمك يعتادها ونفسك تعتادها ووعيك يعتادها، وبتلاقي نفسك بعد كده بتنفقيها باللاواعي. بتلاقي نفسك بعد كده اول ما بيجي عليكي موقف او بيجي عليكي حدث بيستدعي ان انت تنفقي فيه
فيه هذه السمة هي بتطلع اوتوماتيك، هي كده خلاص بقت موجودة جواكي، وبعد ما انت قعدتي تركزي عليها وتعتاديها بقت خلاص موجودة في عقلك اللاواعي وبتنفق اوتوماتيك جدا. وبعد وقت تقولي ايه ده، انا فعلا بقيت اعمل كده وانا ما كنتش بعمله في الاول، او انا فعلا اتعودت ان انا بعمله بتلقائيه اوتوماتيك من غير ما احاول ان انا اتصنعه، او من غير ما احاول ان انا اركز ان انا بعمله، هو خلاص بقى زي العاده اللي بتحصل اوتوماتيك. قيسي عليها كل السلوكيات او كل العادات او كل المهارات اللي انت بتتعلميها، برضو سماتنا ممكن نعملها بالظبط بنفس الطريقه، نتعلمها بنفس الطريقه ونعتادها بنفس الطريقه لحد ما تبقى عاده مش محتاجه ان انا اركز فيها قوي وانا بنطقها. حلو جدا. طيب ايه تاني من السمات ممكن نتكلم عليه النهارده؟ بصي، خليني اقول من الحاجات اللي ممكن تعزز جدا قدرة ايمانك او استمرارك فيه هي صلتك بنفسك. دي طبعا صلتك بنفسك دي كمان من الحاجات المهمة جدا المفروض الأنثى تتسم بيها، إن دايما يكون ليها وصال وقبول ما بينها وما بين ذاتها، يكون في دايما اتصال بيها، كلام معاها، رفقة بيها، رفقة بنفسها ورفقة بعلاقتها بنفسها، ويكون ده دايما بيدعم طول الوقت، لأن ده من أكتر الحاجات اللي بتعلي ثقتك بنفسك، لأن أنت بتعرفي عنها أكتر، بتدعميها دايما، بتتواصلي معاها، بتعرفي احتياجاتك ايه، واجباتك ايه، بتعرفي طريقه تلبيه احتياجاتك دي، بتعرفي تمارسي ادوارك. الحديث مع النفس والصلاه معاها دايما بيعزز مهاراتك وبيعزز ايمانك بنفسك وايمانك بثقتك في نفسك، وده اللي بينطبع بعد كده على كل سماتك وبينفق بعد كده على كل علاقاتك وعلى كل الناس اللي موجودين في الدوائر اللي حواليكي. فاوعي تتجاهلي او اوعي يقع منك وانت كده بتطوري من ذاتك، بتطوري مهاراتك، ان انت دايما يكون في صله وحديث ما بينك وما بين ذاتك، في تواصل معاها، وعلي دايما القبول بيها، عليه جواكي، واي شيء حاسه ان انت محتاجه ان انت تستبدليه، تغيريه، تطوريه، تقبليه، وبعدين على طول خدي الخطوه في تغييره، خدي الاكشن ان هو يستبدل بشيء تاني يحل محله شيء جديد. ولكن في البدايه عززي القبول، عززي القبول من الجانب التاني احنا بنقول عليه رضا بايا كان هو الامر ايه، عشان تستطيعي ان انت بعد ما تتقبليه تغيريه. لكن لو فضلنا رافضينه وفضلنا، ودي على فكره من سمات الانوثه، احنا متكلمين قبل كده عن القبول، الرفض بيولد النفور وبيخلي الشيء اللي انت بترفضيه يزداد ويكثر. لكن فكري كده بان انت تتقبليه الاول وتحتويه وتاخديه في نغمه السكينه ونغمه التناغم والاحتواء، هتلاقي نفسك مع الوقت عارفه ان انت تاخديه من الموجه اللي انت بتعترضي على وجودها او اللي مش عاجباكي فيها لموجه جديده او لدرجه جديده انت حابه ان هو يكون موجود فيها. يعني معنى كلام حضرتك ان لو في اي تحدي في حياتنا ما نكونش رافضينه. طب ازاي نقدر نتقبله؟ ما هو لو في اي مثلا تحدي، اي علاقة في حياتي انا مش حباها، اي مشكلة في الشغل او في البيت او هكذا، يعني انا مش هكون حابة وجودها، هكون متضايقة منها، ازاي اقدر اتقبلها؟ او القبول هنا بمعنى ايه؟ القبول بمعنى ان تمام انا خلاص فهمت ان الحدث ده موجود، او فهمت ان التحدي ده موجود، انا متقبل وجودك، بس انا قادر على تغييرك وقادر على ان انا اخدك لموجه جديده. انا فهمت انا عندي في الحته دي تحدي ما، التحدي ده جاي لي برساله، التحدي ده هو في لعبه الدنيا اللي انا عارف انها مؤقته جدا وانها بتنقلني من ليفل لليفل تاني جدا. التحدي ده انا هقابله باستمتاع وبهدوء، التحدي ده هفهم فيه ان هو في حكمه او رساله من رب العالمين، ان هو جند جاي يعلمني حاجه ربنا عايز يوصلها لي، ان انا بحيادي تجاهك حاولت ان انا اغيرك، انا تمام ثبت وفضل التحدي ده موجود، انا هنجح فيه وهنجح في اختباري وهكمل برضه لحد ما اوصل للهدف اللي انا عايزه. كل الاحاسيس دي جوايا وكل المشاعر دي جوايا وكل القناعات والقيم دي جوايا بتساعدني على ان انا اتقبل ويرفع البلاء بالقبول ايا كان الامر او ايا كان التحدي هو عامل ازاي.
اول ما هبدا اتقبله هدي نفسي ساعه ان انا استقبل منه الرساله او استقبل منه الحكمه او استقبل منه المعلومه اللي جاي يعلمها لي، لان كل حاجه كل تحدي احنا بنقابله هو جاي يعلمنا حاجه. اول ما ابدا استقبلها واول ما ابدا اوعيها على طول انا نقلت لليفل تاني، هو ليفل ان ازاي اتخلص منه او ازاي احل. طب لو انا بركز عليه طول الوقت هو هيفضل يكبر. طب امال انا بركز على ايه؟ بركز على الخطوات اللي انا ببعد عنها بيه او الخطوات اللي انا بحله بيها او الخطوات اللي انا بغيره بيها. فانا مش هعرف اعمل كده وانا متعصب وشادد ومضغوط ورافض ومش وبقاوم مش هعرف اعمل كده وانا عامل كده. انا بعمل ده وانا هادي وانا متقبل وانا حيادي وانا عندي قدر من السكينة بان تمام همر منه، تمام هيعدي على خير. كل الاحاسيس دي بتتولد جوايا لما انا ببتدي اعود نفسي عليها. طبعا مش بيجي في ثانية او في يوم وليلة، او ده الطبيعي بتاعنا احنا بشر. احيانا كتير بنقبل المواقف برفض، لا مش قادر اقبل ان انا حصل عندي ازمة الفقد دي، لا مش قادر اقبل الخسارة، مش قادر اقبل ان انا فشلت. لا، لو انا بدات اغير المسميات دي جوه نفسي واغير المسميات دي على عقلي اللاواعي واسميها اسماء تانية واسميها باصطلاحات تانية، هيتغير مشاعري اتجاهها وهيتغير احاسيسي اتجاهها وهيبدا يهدى شويه طاقه الرفض، تبدا تدخل مكانها طاقه القبول. ودي اللي بتساعدني على ان انا امر بينها بسلام او امر من التحدي بسلام. تمام؟ حلو جدا. تمام. وكنت قبل كده شفت منشور لحضرتك تقريبا او فيديو كنت بتقولي ان الألم هيفضل يتكرر لحد ما تفهم الرسالة. فحضرتك برضو حاليا بتقولي ان احنا المفروض اي تحدي بيواجهنا ان احنا نفهم الرسالة منه، فاحنا ازاي بقى نقدر نفهم الرسالة؟ بصي، هو حلو قوي الانتقالات اللي بتحصل والله ببقى مستمتعه جدا لما بتخشي كده في اركان الحديث بجوانب مختلفه. طيب ازاي الالم بيفضل يتكرر لحد ما بيوصل لنا رساله معينه؟ انا زي ما بقول لك كل امر احنا بنمر بيه في حياتنا هو مش عباء كده، مش بيجي لنا مش صدف ابدا خالص. كل موقف، كل علاقه، كل حدث ليه رسالة جند من جنود ربنا بيستخدمها عشان خاطر يقول لنا بيها حاجة ويعلمنا بيها حاجة ويوصل لنا بيها حكمة. طيب أنا عمال أبعت لنيرة رسائل عشان أقول لها موضوع معين أو معلومة معينة أو علمها حاجة، هي ما استقبلتهاش، هقولها لها بطريقة ثانية. لسه ما فهمتهاش، هقولها لها بطريقه ثالثه. طب القدر ده من الرساله ما كانش مؤثر، هبعت لها رساله اقوى. طب هو ما نفعش برساله، هكلمها في التليفون. طب هو ما نفعش في التليفون، هقابلها وافضل احاول اقوي لحد ما يبدا يوصل الاثر اللي انا عايزه اوصله لنيره او توصل المعلومه اللي انا عايزه اوصلها لنيره. تمام. الوجع، الرسائل زيها بالظبط، زي نفس الطريقه اللي انا بقولها لك، تبدا تتكرر علينا لحد ما توصل لنا المعلومه اللي المفروض احنا نكون وعينا بيها والمفروض نكون استقبلناها ونكون فهمناها، ويكون دلوقتي الوقت المناسب لاستقبالها. انت دلوقتي وعيك وصل لدرجه ان هو يقدر يفهم دي، قبل كده كان لسه، دلوقتي ميعادك المناسب. طيب لو انت ما استقبلتيهاش من اول رساله هتتكرر تاني وتاني. فما ينفعش اخد اي رسائل او اي ألم هو بيجيلي كده هباء، انا خلاص بقيت كويسه والموضوع عدى. هو كان عايز يفهمني ايه الألم ده، كان عايز يوصل لي ايه، لان دايما اكون فاهم ان مفيش خطوات انا بمر بيها في تحدي وجودنا في الدنيا الا وهي جايه تنقلني لدرجه تانية، جايه تزكيني وتزكي نفسي وتزكي وعي بدرجه مختلفه وتعلي منه. النقطه دي مهمه جدا ان انا اكون مستوعبها عشان اوفر على نفسي مشوار طويل جدا في ان انا يتكرر عليا نفس الحدث. الأشخاص اللي بيقابلوا مشاكل متكررة في علاقتهم، دور على السبب، دور على الحاجة اللي مخلية الأمر ده بيتكرر، مش عشان صفة كويسة فيك ممكن يتكرر بسببها، لأ، لأن في رسالة ونقطة معينة جاية ترد على حاجة معينة جواك. الناس اللي بتقابلوا معوقات كتير جدا في حياتهم المادية أو في تطور حياتهم المهنية، دور على اللي مأخرك، دور على الشيء
اللي المفروض ترد عليه وتقفله عشان خاطر تطلع السلمة اللي بعدها. في حتة انت لسه ما مرتش من خلالها، في حتة انت لسه ما انتقلتيش من خلالها عشان تلاقي العلاقة المتزنة، او عشان تلاقي السعادة مع شريك الحياة، او عشان تلاقي النموذج اللي بتدوري عليه. في حلقة لسه انت ما مرتيش بيها، محدش هيعرفها غيرك. بنساعد بعض بأدوات، بنساعد بعض بان احنا بنفتح ابواب ندور من خلالها، لكن في الاصل انت اللي هتعرف ايه الرسالة اللي كانت جاية لك، ايه الامر المفروض تعدي من خلاله، ايه البوابه اللي ناقصه عشان تمر منها وتبدا تنتقل للليفل الاعلى في التحدي برضه. بالظبط. تمام، احنا نقدر نختم حلقتنا النهارده عند النقطه دي، وخلينا الحلقه الجايه نتكلم باستفاضه ان شاء الله معاهم عن استقبال بقى كل حاجه، سواء استقبال النعم في الحياه، استقبال التحديات، استقبال الرساله. فيبقى ده موضوع حلقتنا الجايه ان شاء الله، انتظرونا ان شاء الله.